ولو تاخد بالك من اللقطات اللي قدامك هتلاقي إن تمركز بقرار أقرب لجناح ضامم لقلب الملعب أو مهاجم تاني، والكرة لما بتتلعب له هو بيعرف يتحرك مع توقيت الباص في المساحة، وبيقدر كمان إن هو يعمل الإنهاء من لمسة واحدة، وده يوضح لك القدرة الكبيرة اللي عند بقرار في التسجيل والإنهاء. أما تيجي تبص على اللقطات اللي قدامك دلوقتي، البقرار على الجناح اليمين لو أنت طالب منه يلعب عرضيات في عرضيات هتروح دقيقة وهيشكل خطورة، بالإضافة لاستغلال سرعته في إن هو يسبق المهاجمين، ولكن مش دايمًا العرضيات دي هيقدر يعمل منها خطورة. هنا قدر يحجز المدافع ويسبقه بسرعته، وبعدين وصل للمنطقة الخطيرة جدًا اللي منها المفروض يلعب عرضية على القائم البعيد، ولكنه دايمًا بيستنى زميله اللي ييجي وبيحاول يلعب له عرضية على الأرض بتتقطع. وهنا يبان إن بقرار ما ينفعش يبقى جناح تقليدي بيلعب برجله اليمين فاتح عرض الملعب في الجنب اليمين، ويبقى قراره المتاح الوحيد أو الفرصة اللي يقدر يخلقها تبقى عن طريق عرضية، لأن مش دايمًا العرضيات هتبقى بالجودة المطلوبة. الراجل برضه بيقدر يلعب كجناح شمال زي ما أنت شايف في اللقطات اللي قدامك، بيستلم من برّه الملعب، بيبقى فاتح عرض الملعب ويقدر يضم لقلب الملعب وهو معاه الكورة ويعمل خطورة ويسجل أهداف. وهتبُص كمان هتشوف توقيت بداية التحرُّك، هو شايف زميله أول الباص ما يبتدي يحس إن هو هيتعمل، الراجل بيتحرك في المساحة في ضهر الدفاع وبينهي من لمسة واحدة سواء بيمينه أو بشماله، بس طبعًا جودة إنهائه برجله اليمين مش زي رجله الشمال خالص، ولكن هتظل ميزته الكبيرة في التمركز ده في أنصاف المساحة إنه إزاي بيقدر يتحرك في التوقيت المناسب، ضابط مصيدة التسلل وبيتحرك دايمًا في ضهر الدفاع وتوصل له الكورة يستلم ويخلّص على طول من لمسة أو 2، ودي من صفات أي لعيب كبير. لحد هنا الصورة مشرقة جدًا في النادي الأهلي، رُحت جِبت لعيب اتوظّف السنة اللي فاتت كجناح يمين، مُنتج جدًا تهديفيًا 18 هدف وسجّل 7، يعني الراجل قادر على التسجيل وعلى الصناعة، بس يا جماعة ده بيلعب مكان زيزو، هيبقى إيه الحل؟ زيزو المركز الأفضل ليه في الملعب هو الجناح اليمين، ما عندوش الواحد لواحد، بس بيقدر يعمل الفرق بالسرعة ويعمل العرضيات، وبالتالي هل هتخسر زيزو؟ هل هتقعّد زيزو احتياطي والّا هتغيّر تمركز زيزو تلعبه مثلًا 8 زي ما قُلت لكم قبل كده الموسم اللي فات؟ ولا حل من دول أعتقد هيبقى الحل المنطقي، لإن زيزو برضه أعتقد مش هيبقى من السهل إن هو يقبل بتغيير مركزه، خصوصًا إن شكل عموتة رايح ل4-4-2 و4-4-2 محتاجة لعيب بيعمل كروسات كويس على الجناح اليمين زي زيزو، وده عكس بقرار. ليه زي زيزو؟ لإن أنت عندك كمان سفيان بن جديدة المميز جدًا في الضربات الرأسية، فمش معقول هيبقى عندك فيرود من أهم أسلحته الكرات العرضية وتحويل الرأسيات لأهداف، فما تلعبلوش ولا جناح يبقى بيلعب الكور العرضية كويس. إيه الحل؟